دابا هذا الشيء اللي لونسيان ستيل رجعوه. شو هاد هاد اليزي 26 سي اون راها غالري كبيره فيها المكازات لداخل، ولكن شوفوا الستيل ديالها الترا مودرن حدا لو ستيل انسيان. خربوها، راه كان واحد الكوميتي اون اسوسياسيون كانت كتقاتل باش ما يديروش هاد الشيء، ولكن داروه كوميم لان كان كل شيء لو ميم ستيل كو سكون فوا ايسي. وكتلقاو ان فاس دي زيموبل جداد عندهم داك لو ستيل ديال دابا. خسروا فريمون، خسروا لي شانزيليزي. كتلقاو regardez une voiture de collection, une petite. C'est pas vous, c'est juste la voiture. C'est quoi comme voiture ça? كيشوف فيا مولاها يسحب له كنصورو، ولكن هكا كيلا فيها سورير. ديك المغازه اللي شنا في لي غران بولفار راه كاينه حتى هنايا. ها هي الطوموبيله. كتلقاو هنا بعض المرات دي غولز، كتلقاو كيدوزو، كنبقاو غير كنشوفو فيهم. شوفوا هاد الستيل عاوتاني هذا في الوسط، واش مع علاقه عنده بهذوك لي دو زيموبل اللي دايرين به، لا ادروات ولا اللي اغوش. شفتو كي داير؟ حتى هي داروا فيها غالغي. هذه حتى هي غالغي زوينه هذه في الداخل ديالها. هذه الاخرى حتى هي راكم كتشوفوا فيها. يا ربي وقف يا ربي. هذه غالغي دي شانزيليزي لا غالغي دي زاركاد، راها مورا هذا البوطو اللي تيدور دي بوبليسيتير. كاينه تما ان غالغي. J'espère qu'on va rester par là pour voir, leur montrer le lido. Oui, oui, les قلت السميه. شفتوا العمارات الجداد كي ولاو دايرينهم؟ قولوا لي. شوفوا هذه اللي كانوا تشوفوا دابا مع هذه شنو هو وجه الشبه مع هذه اللي في القنت. ها هي شوفوها. شوفوا شحال غزاله. شوفوا هذه مع هذيك اللي كانت اللي وريتكم. خسروا الديكور كله، خسروه، ما بقاتش الشانزيليزي بحال اللي كانت غزاله. راه هي هذيك المغازه اللي وريتكم اللي كنا هابطين، اللي قلت لكم شوفوها قبيله، اللي مقابله مع القهوه، اللي كدير السيكان وكدير داكشي الغالي. راه هي هذيك. وهنايا ها هما فوالا سي دي كومون دي ستيل انسيان. هكا كان كله شانزيليزي وخدامين تيخربوا فيه. راه ملي كتوقفوا دو بري دابا كيبانوا بالبعيد، ملي كتوقفوا دو بري كتشوفوا لي ديتاي، كتشوفوا لي سكولبتور، كتشوفوا هذا دي فوا ميم دي ستاتيو، لي زاني، لاني دو كونستركسيون، وشكون اللي بناها، انا كيل اركيتكت. العمارات هاد القدام كلهم هكا، كيجيو وحدهم وكيديروا داك الشيء، ديك الشوهه. مابقاش كيبان لنا مكاينش واقيلا هو اللي فيه هاد لا دوفونتور فيرمي سدينا دايرين فيها هادي رينوفاسيون اوسي. تو الموند بروفيت de pas la désertification, non, il y a quand même des voitures et des gens qui vont travailler, mais il y a beaucoup de télétravail et puis les gens ne sortent que pour le nécessaire quand il le faut, donc automatiquement ils profitent que ce soit pas plein pour faire des rénovations, pour réparer, donc il y a des travaux partout.
هانتوما هنا عاوتاني لي طرافو شفتو. كنت باغا نوريكم واحد المرقص وكباري مشهور ولكن مغطيينه، مغطين له وجهو دابا يمكن حيت ما كاينش لي سال، ما كاينش لي سبيكتاكل وداك الشيء. L'autre fois, on n'a pas pu voir le soldat inconnu. Je sais pas si c'est possible aujourd'hui. Parce qu'il y avait on voyait pas la flamme parce qu'il y avait du soleil. وما كانوش لي فلور حيت ما كاينش لي فيزيت ماتنا كيجيو الناس وداك الشيء يحطوا دي كورون دو فلور اي دي جير دو فلور تيكون داك الشيء غزال غير نوار، كله كيكون داير بالنوار. دابا كاين النوار. s'il te plaît, est-ce que tu peux faire le tour ديالو au plus près comme ça ندوزو حنا الاولين باش نصور تمايا، حنا نكونوا قراب ليه. نضربوا الدور على ودكم البنات باش تشوفوا الجندي المجهول ما شفتوش ديك النهار. خليك هنا لاصق باش ما يدوب لنا حتى واحد اغوش. هو كيبان الناس واقفين تما كاين النوار. ملي غادي ندورو غنحاول واحد امبيلانس الله يستر. زيد ديك المره انا با بي فيغ سا. دور من هنا tu vois où il y a la camionnette blanche, c'est là où si tu peux t'arrêter 30 secondes. زيد مازال زيد ستوب هنا. ها هو البنات كتشوفوه. اسكو tu peux avancer un peu قدامي هاد الحديدات. راه هي هذيك لا فلام راه مدرقه، هذيك لا جير دو فلور اللي في الوسط البنات. يلا غادي نمشيو لهنا يقبطونا البوليس يديروا لنا شي مصيبه. الي ميرسي. لا دابا غادي تدور غنرجعو فحالنا. فين غتمشي؟ tu veux continuer? Non, mais pour aller à la Défense. Là on reprend l'avenue de la Grande Armée. Et dans l'axe là-bas, encore des travaux et des travaux et des travaux à la Défense. Et vous voyez le nombre de grues? L'arche de la Défense, c'est celui où il y a un truc rouge. C'est شي حاجة مدلية une grue كتبان فوق. Mais la grue elle est beaucoup plus proche que l'arche.
et l'Arc de Triomphe, il y a 5 km en ligne droite. Voilà, c'est le style, même style qu'il y a. C'est toujours Paris, hein. C'est le style ancien, il est très très joli. حسن داكشي ديك الشوارع اللي داروا في الشانزليزي فين ما كل مره تيديروا تيزيدوا شي حاجه une architecture différente كيجي داكشي مخسر المنظر. الوغ هادو عندهم قيمه تاريخيه. شارل دو غول ملي كان في لا غير مونديال لا دوزيام غير مونديال استسلم باش ما يهدموش لي زالمون باش ما يهدموش باري باسكو سي باري كلها متحف وهما دابا خدامين تيخربوا فيها. هما تيبنيو تاني لو نوفو ستيل داك اللي فيه الجاج وفيه هذا تيتسمى تلوث بصري. كتكونوا كتشوفوا سا سي فريمون دو اون بوليسيون. سا سي اون بوليسيون. كتكون كتشوف هادشي غزال فين تولي تشوف هادشي. هاد لا بلاص هادي معروفه هي لا سي لا بورت مايو. كتدي تو دروا لا ديفونس ا غوش لو بوا دو بولوني و ا دروات كتدي لنوي سور سين اون بارتي دو 17e arrondissement de Paris وكاين فيها كان فيها واحد لوطيل كبير بزاف راه كان سميتو كونكورد شي حاجه ما بغيتش نقولها نكملها. ودابا ولا في بلاصتو هذاك اللي سميتو بحال سميت البنات تا هو اوتيل من الكبار كيبدا باش وكاين في الواجهه كاين البالي دي كونغري حتى هو داروه الترا مودرن. هذيك لا فاساد دابا ما كتبانش وحيت كاينين لي طرافو يسون تران دو فير اون ستاسيون سوتيرين دو RER دونك قابطين هاد ليسباس كله. سيتي ان تري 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 غران بوين انورم. دابا كله الوسط ديالو عامر بهاد لي طرافو. وهذاك اللي تنشوفوه على اليمين اللي غادي ندوزو يمكن لا ما ندوزوش قدامه حيت قاطعين الطريق راه كيبان واحد البنايه غريز مودرن يطرف منها. هذاك هو البالي دي كونغري وفيه لداخل تحت كاين دي ماغازان وكاين دي كافي وداك الشيء. وهذيك لا فاساد اللي ديالو كتبقى في الليل كترتي بحال لا تور ايفيل ملي كتبدا ترتي هكا بلي لوميير. جيسبر جو بوفوار نحط لكم واخا غير شويه منه لان كنا كندورو قدامه. ها هو هذاك. وهذيك العماره هذيك لا تور اللي موراه هي اللي كانت اوتيل حاجه ولا حاجه اخرى. كنا نورمالمون هذه هانتوما دايرين لي طرافو دايرين كتدي وتجيب. هذه كانت غير كتجيب باش نرجعوا كنرجعوا من قدامه قافلين دابا الطريق. دونك جو بوفي با vous le prendre de près. ها هو دابا كتبان منه طريف. وحنا رجعنا هنايا ابارتير دو لا سي نوي سور سين ابارتير دو لا بلاص بورت مايو. الا مشينا نيشان غنخرجوا نيشان في لارش فلاش نخرجوا في لا ديفونس. هاد البلاصه فيها لا سيركيلاسيون. حنا غادي ندورو نمشيو مع لو بوا كنسرقوا الطريق كنسرقوا الطريق. هي بوان دو سيركيلاسيون على هاد
bien que la dernière fois مشينا مع داك الجم c'était pas. C'est plus agréable de passer par le bois. واخا راه باقي ما كاينش les feuilles des arbres كيبان triste mais c'est plus agréable que واخا تكون السيركولاسيون au moins تدوز بلاصه نقيه ما فيهاش طوموبيلات و لي travaux. On rentre chez nous. Moi j'habite à Puteaux. C'est une commune اللي معروفة بزاف الناس تعرفوا la Défense mais ما تعرفوش Puteaux alors que la Défense c'est une partie, elle est construite sur Puteaux. Construite sur Puteaux. C'est le quartier d'affaires européen, c'est la Défense. Mais l'adresse ديالهم les bureaux هذوك les عمارات وداك الشيء l'adresse ديالهم c'est Puteaux. Donc c'est ma ville. Enfin ma ville, ma commune. Et j'ai pas voulu habiter à Paris parce que c'est insupportable. Et encore plus aujourd'hui avec tous les couloirs, les darros les bus et les couloirs pour les vélos et tout ça. Plus la pollution. La pollution, surtout في الصيف ما تقدروش تحلوا الشراجم لأن كتدخل la pollution والصداع, le bruit des voitures. وسورتو لا بوليسيون. وريتكم لا مادلين كيفاش تولي ما تيجيو فين نيطويو ان كوتي تيتوسخ الاخر. دونك سي تري تري موفي à part les quelques endroits et encore même dans le 7e ou dans le 16e où il y a la tour Eiffel et dans le 7e où il y a l'école militaire et tout ça. Même là-bas il y a de la pollution parce que il y a de la circulation sans arrêt. C'est insupportable la circulation à Paris et le bruit. Donc habiter aux portes de Paris, c'est vraiment un luxe. On n'entend pas les voitures, on entend, quand on dort, on ne se réveille pas. Si vous ne mettez pas le réveil, vous ne vous réveillez pas. C'est le bois de Boulogne qu'on traverse par là pour éviter la circulation. ودابا راه نتوما شفتوا باري خاوي، راه خصكم تشوفوا كي كيكون بالطوموبيلات. يمكن الشانزليزي تهبطوه مثلا في ساعه المكانه ولا في كثر دي فوا surtout le week-end. Donc imaginez le degré de pollution. ما خلاص quand il s'agit de petites rues وتزيدي ويحبسك الضوء الحمر وتبقاي غاده c'est insupportable et invivable. alors que حنا عندنا لي ريبور ما كاينش لا سيركولاسيون بزاف. دونك خاويه من الطوموبيلات كانت وخاويه حتى من لي بيتون لان هذوك لي تروطوار د الشانزليزي كيكونوا كحل بنادم ماشي بحال دابا خاويين. والشوارع كلها باغي كامله ماشي الشانزليزي كيكون بنادم بحال الدود. هانتوما ها الجاردان دا كليماتاسيون تجيو هنا تساراو وتشموا الهواء. بون بيان سور هذا راه تيطول الطريق على الاخرى سيتي لين دغوات هذاك تندورو شويه تندورو بزاف. ماشي قرب ولكن نقول ميو. ما غنصورش هاد المصيبه، غنصور الجهه الاخرى ديك ما قلعوا ليا بيبليسيتي منها قال لك درتيها صورتيها اون بليس قلت لكم السميه ديالها هذيك المره. لي فيليب هاد لي فيلو كاينين في بارتو. كتديروا لا كارت بلو ديالكم وكتاخذوا الفيلو تمشيو تساراو به. ويمكن لكم تحطوه في بلاصه اخرى، ما تحطوش من هزيتوه بلاصه اخرى تكون فيها ان باركين دو فيلو بحال هكاك.
un petit lac. Regardez cet immeuble, il est magnifique. Regardez la Défense, les multinationales, on n'en voit qu'une partie. On voit l'arche ici. Ça c'est l'île de Puteaux, je vous l'ai faite en film. Là on est sur la Seine. Je vous ai aussi filmé la Défense, je pense. Oui, oui. J'ai fait une vidéo sur la Défense. Ça c'est le boulevard Richard Wallace, c'est un boulevard commerçant. Et c'est le centre, la partie vivante de Puteaux. Nous on est plutôt dans la partie mafiage, les commerces, c'est résidentiel. Donc les deux tours c'est nouveau, باقي d'ailleurs en construction كيبانوا من هنايا. Mais ils sont pas loin de chez nous. بناو بزاف ديال العمارات، كانوا عندنا دي سباس فير تمايا، و دو لوت كوتي دو لا روت كان واحد داكشي القديم بحال جوستومون هادشي اللي تهضروا عليه، بناوه كله جديد، واخا داروا له ستيل انسيان، بناو كثر plus de maisons qu'il y en avait. Là, c'est les commerces. Ça, lui, ils vendent du bio. Et puis, les commerces, il y en a beaucoup sur toute cette avenue-là. Et là, on va tourner aussi. هانتوما شو واخا تتبني هنايا، واخا تيبنيو لو ستيل انسيان، لو ستيل عثمانيان. بزاف هادشي اللي تيتبنى كله ستيل انسيان. هنا عندنا لا ميري التيان او ستيل القديم. بحال دابا هنايا كانت عماره صغيره، دار صغيره بحال هذا الشكل هذا،
بحال هذا الشكل اللي هنا كتبان مارون. هدموها بناو عماره بناوها ستيل اونسيان عثمانيه. ما كيبنيوش داكشي بطريقه جديده. voyez ça c'est le style ancien. هذا حتى هو هما فين ما تكون شي حاجه صغيره تيهدموها وتيبنيو جديد، ولكن لو ستيل انسيان. تتكون العماره جديده ولكن ستيل انسيان. غادي نوريكم واحده اخرى سي جو بو، الا دزنا قدامها ولا لا تقبطت لي حتى هي جديده. Oui, tu rentres. On voit pas là où il y a le laboratoire médical, c'est style haussmannien aussi. عاد تبنات. كتبان وحده اخرى اللي هي شتي بحال هادي كلشي هادشي غادي يتهدم. فين كاينه لا غرو تمايا تيطلع داكشي كله لو ستيل القديم. سي بور نو اون بو باسي. يا لا فلاش كاين واحد العماره في الراس راه كتبان فيها قبه خضراء. هنايا على اليمين قبه خضراء قبه غريز تا هو سي دو ستيل عثمانيا. هذيك اللي ان فاس حتى هي تمايا سي دي ستيل عثمانيا. هنايا زيد نيشان. Bon, la mairie. On va aller au marking, non? سي شو الباركين دو مارشي. ها هي العماره البنات شفتوها هذيك اللي عندها الفوق ديالها بلاغدواز غريز سي دو ستيل عثمانيا. Par contre tout ce qui n'est pas habitation bon دايره هاد لا ميدياتيك كنت صورتها لكم في نويل ماشي ستيل نوفو. هادي à gauche vous avez un style haussmannien et en face vous avez un style haussmannien. هادي وهادي اللي حنا دابا حداها هادو اللي عاد تبناو جداد. هادي حتى هي شنو غادي تطيح باسكو ايسي يافي لا جوندارموري. ما بقاش دابا لا جوندارموري. هادي راه من قرن ما نعرفت ملي كان هنا باقي غير فيلاج وقيله. Voilà le style haussmannien. Donc il n'y a plus de gendarmerie, il y a la police parce que c'est urbain. Vous voyez le style? C'est un laboratoire d'analyse médicale. Il faut que je vienne là, comment? Demain.